بأدال كان الانطلاق فثارت الجموع سباقا حي يا قلب عواتي هام الفؤاد به اشتياقا مضى زاحف للنصر مشتاقا عاجله حتفه وعزا ذاقا خلفه كم من أبي شامخ ذاك الهدف له راقا. الأخوات والإخوة المناضلون والمناضلات الآباء الأكارم والأمهات الأماجد تحية إليكم من القلب ملؤها الحب والوداد يزينها العز ويرفرف فوقها الفخار عطرها المسك والرياحين عبيرها الورد والياسمين تعلوها همم الواثقون من النصر المقدمون العمل على التمني والإقدام عن التلفت يمنة ويسارا لا يرهبهم هدير الطغاة المزلزلة عروشهم ولا يفت عزمهم المثبطون المرتجفة شفاههم. ماضون إليك ماضون إليك يا فرق زاحف إلينا جمعك زاحف إليك جمعنا فاضبط ميقاتك ستجدنا عند اللقاء أبات أبناء أبات شم وستخبرك عنا النوازل المناضلون والمناضلات يا أبناء الأبطال أحفاد الشهداء أوليس الأحرار المكبلة أياديهم المغيبة شخوصهم آباءكم أو أبنائكم أوليسوا إخوانكم أو أخواتكم أولستم إريتريون ارفعوا رؤوسكم إذن أيها الأحرار إنها معاناة قصيرة تقفون فيها في وجه الحق مع المستضعفين من شعبكم بالداخل واللاجئين بسيناء ومعسكرات شرق السودان واليمن وأثيوبيا وغيرها ثم ترقبون حقكم في دولة يحكمها القانون والدستور تحترم فيها مبادئ حقوق الإنسان تحترم فيها مبادئ حقوق الإنسان بدولة مؤسسات ليس هناك قبض أو اعتقال دون إذن قضائي ولا حبس إلا بقانون. أيها الأحباب إنها أيام قلائل أيام قلائل ثم نعانق أهل لنا بالوطن وأعزاء حرمنا الاستبداد عن رؤيتهم أيام قلائل نعم فيها تعب ولكنه بطعم النصر فيها مشقة بطعم العزة يتلاشى كل ذلك ويصبح ذكرى إن استشعرنا يقيننا بهزيمة الاستبداد وبالعمل بلا كلل أو ملل لما السماوات تمور قصيدة بمناسبة الاستقلال في 24 من مايو لفظت الأرض الشرور أرض صدق أسقت الدخيل صنوفا من الحق منوء عن حملها السطور لقد استحالت على العدو مقيلا لم يهنأ بها وليس له فيها ظهور هذه أرضنا سنسودها لنا الحكم فيها وحضور فهي الكرامة تعلو الجباه تهدي الهمام لسهمه الموتور يشق الظلام ينيره فإذا سماءنا ضياءها موفور بأي عهدنا جئت أيها التحرير بفقد الحبيب أم بحقنا المأسور أحفادنا تحت التراب دست أشلاءهم بغير تأبين أو عزاء في ديجور ما حيلتي وسعادة الفرح وسعادة النفس وفرحها والسرور كلما أرخى الفؤاد لهم جناحا رفرفت فوقه روح الشهيد تكللها زهور مهما ملئت الأرض به قبور إريتريا حبلى به وبالأبات الشم السقور أحفاد عواتي ورعيله فيسفج صدرهم الصدور ألا أيها الشعب الكريم عفوا ألا أيها الشعب الكريم
الذي له موعد مع المتكبر المغرور لجلاد اللئام أناس لا يهابون الغدر ولا فعل الدهور لا يهابون الغدر ولا فعل الدهور أجسادهم إلى الجنان جسور شغف الفؤاد بالأوطان له سحر وفي بابه تلقى المهور عندما النفس تذهب تروي صخرة عطشة فهو حب بالأوطان في الدماء فهو حب بالأوطان فداء بالأعماق محفور نظرة للسمراء أسمر فيه تكفي للمشاعر أن تفيض فلا فكرا ولا تقليب أمور يا نفس فلتذهبي أنفسا لكل نفس في ثغر من بلدي لك سور لك في مصوع الحبيبة تاج وبمن دفر أناس للخيرات ذوي نور ولكرن العظيمة تضحية ولعصب عصبة في حماها تدور ولك بسيتيتا فلتستقري يا نفسي على شاطئها منثور آه نغفى يا نقطة تمنع البغي أن يجوس خلالها وتحرمه العبور وبعد قيح وأغرداد فلتهنئي لهنائها على أعتابهم منثور الله أعلم بحبك يا بلدا نسيمه أطار عقلي يا بدر البدور يا عبيرا أسكرتني نشوة العشق فيك ورحيقا بوريدي له نور هي حكمة تتردد كلماتها عبر أيام وليال وكم حملتها سطور ستمحي العواصف أنجاس وينجلي الحقد لما السماوات تمور وشكرا لجميل الإصغاء.